سلام سلام صحاباتي، ان شاء الله تكونوا لاباس وتكونوا بخير وانتم تشوفوا في la vidéo تاعي. Bon، هنايا طبيعة تتكلم. الطبسي تاعي الوان الوان الطبيعة، وهامليك شوفوا ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. شوفوا لي هذاك المنظر، الورود هذوك الصفوره ويجي هكا دايرين بهم الحشيش الاخضر، الاخضر بنوعين. ها وليك الطبسي تاعي، يقولوا لي لا ماشي لوحة فنية، كيف كيف كيما الطبيعة. هاي لك الاصفر داير به الحشيش الخضر. ونروحو نشوفو كيفاش حضرنا هاد ال pistachio، délice ال pistachio و délice القارص. Bon، عندنا la pâte تاع الكاطو تاع القاعدة، الصابلي عادي، اي صابلي معتمدينو ديروه. انا درت لكم هاد الصابلي تاع 125 غرام مارغرين، وواحدة حبه بيض، وكاس تاع اتاي sucre glace، ونص كاس تاع مايزينا و la vanille. Bon، نروحو نطلعو الزبدة تاعنا. Bon، انا راحت لي اللقطة كي كنت نطلع فيها، هاي ليك تغير اللون تاعها بعد ما طلعناها. ونروحو نضيفو لها الكاس تاع sucre glace ومغربل. Bon، لازم تجوزوه في الصفايه، ونزيدو لها عليها النص كاس تاع المايزينا والحبه تاع البيض والرشه تاع الملح اكيد، ونزيدو عليها l'arôme. المايزينا هاي لك ثاني، ونلموها بالفارينه. هنايا كنت خلطت وزدت الفارينه، ونديرو على راس المغرف برك خميره هاي لك، ونلمو العجينة، والعجينه تكون طرية تاع الصابلي بلا ما نقولها لكم. Bon، هاي لك العجينة تاعنا لميتها في papier film، ودركا نبداو نخدموها كيف كيف. Bon، ديروها هكا papier film و papier film واحد بين زوج هكا، تسهل لكم العملية والكاطو تاعكم يجي السطح تاعو مليح. هاي ليكم بعد نطبعوا العجينة ونرفدوا الحبات تاعنا ونديروهم في ال plat، plat اللي يكون فيه ال papier cuisson. هاوليك ال plat وندوها طيب، ونروحو نوجدو la farce و les crèmes اللي حنخدمو بهم. Bon، عندنا شيكولا تاع ال pistachio 16%، وعندنا الشيكولا البيضاء، عندنا كنافه محمصه، وعندنا la crème تاع ال pistachio، وعندنا la crème تاع ال pistache اللي خدمناها ثاني كيف كيف، وعندنا la crème liquide، crème liquide خاصة بالحلويات، عندنا l'arôme تاع ال pistache، وعندنا les boules argentées هذوك، وعندنا سكر الالماس sucre diamant هذوك للتزيين. Bon، هاد ال moule العام اللي فات كان tendance ومازالو حتى لدركا. انا خيرت هذا المدور، وانتوما تقدروا تخدموا بالقلب ولا بالمدور. انا حبيت ندير مدور. نروحو نذوبو الشيكولا تاع ال pistache، وندوبو ثاني شيكولا البيضاء باش نزيدو لها l'arôme باش نتحصلوا على اللونين اللي شفتوهم مع الاول تاع ال vert. هذه بدون اضافات، ذوبت شيكولا تاع ال pistachio هذيك تاع 16%، ودرت لها مغرفه صغيرة تاع زيت، ونبداو نخدمو بها. Bon، انا درت زوج طبقات. الطبقة الاولى تركزوا على القاعدة، القاعدة اللي تعمروها مليح، وبلا ما تنساو هاكم تشوفوا ديروا في الجوانب. ومن بعد ديروها تبرد، وكي تعاودوا deuxième couche تركزوا على الطروفه، parce que كان تزيدوا تركزوا على القاعدة بعد تجيكم قاعدة خشينه، واحد كيعض ياكل غير الشوكولا هذيك. Normalement الفيديو راهو موضح، سييت ندير لكم كامل التفاصيل باش تنجحوا فيها. كي تنحوه حبه ما تكسر، انا الحمد لله حبه ما تكسرت لي. هذو هما les astuces اللي لازم تتبعوهم باش تنحو من هذا ال moule، parce que هذا ال moule شوية صعيب، اللي ما يعرفلوش ما يخرجش الحبات لاباس عليهم. هذه deuxième couche نديرو في الجوانب، هاي لك. Même ال pinceau لازم يكون في هذوك اللي فيهم الريشات بزاف، وهكا تخبطوها مليح باش ال moule تضمنوا بلي ال moule تاعكم كامل تشرب هذيك الشيكولا. Bon هنايا شيكولا بيضاء عادي نقطعوها ونديروها تذوب، ومن بعد نديرو لها مغرفه صغيرة تاع زيت، وندير انايا باش تحصلت على اللون اللي سحقيتو درت 3 قطرات. هذه القطرة الاولى وتخلطوها مليح parce que قادرة تخدعكم شوية ما يخرج اللون مليح. هذه القطرة الثانية وهذه القطرة الثالثة هنايا، ومن بعد لازم تخلطوها مليح مليح هاوليك باش تحصلوا على اللون هذا تاع الحشيش ال vert شوية بزيادة اللي شفتوه الاول. هاي ليك هذه كنا درنا لها deux couches، دوكا نديرو deux couches تاع هذا اللون. كما قلت لكم المرة الاولى خدموا على القاعدة، والمرة الثانية خدموا على الجناب. هذا ما يمنعش انه لازم ال moule كامل هذاك تجوزوا عليه بال pinceau باش تضمنوا بلي الحبات تاعكم كامل يخرجوا لاباس عليهم. هنايا نروحوا من جهة واحدة اخرى نخدموا la crème اللي حنخدموها. La crème هذه واش فيها؟ فيها la crème liquide 50 غرام، و50 غرام تاع شوكولا بيضاء وشوية زبدة. تسخنوا مليح la crème وتفرغوها على الشوكولا اللي تكونوا قطعتوها déjà، ومن بعد كي تذوب لكم هذاك الشوكولا تزيدوا لها مغرفه هكا صغيرة تاع زبدة وتغطوها وتخلوها في الفريجيدار. هي من الاحسن تبات، واللي ما قدرش تخليها تبات تخدمها على زوج سوايع. هنا كي جا زوج سوايع انا جبتها عاودت ضربتها مليح هاي ليك، ودرتها في la poche باش ندير بها في الحبات. من جهة اخرى نروحو نوجدو la farce تاع الكنافه. درنا la crème و pistachio والكنافه، وواحدة اخرى كريم واحدة اخرى درنا فيها المرجان وال noix de coco، هذه اللي نديروها في القارص مع شوية l'arôme تاع القارص. Bon هنا الحاجة الاولى نديرو هذيك الكريمة تاعنا اللي خدمناها. عفوا غلطت من قبيلة، قلت لكم 50 50، 150 شوكولا و50 crème liquide مع مغرفه صغيرة تاع زبدة. الطبقة الاولى نديرو هذه la crème اللي خدمناها، Bon اي كاطو فيه la crème على بالكم بلي ما يشدش بزاف، تسمى ديروا حسابكم ما ديروش quantité، ولا كي ديروها لازم تستهلكوه سمانه تكونوا كملتوه سمانه حتى 10 ايام. عفوا. Bon هنايا درنا الكريمة هذه الاولى هنايا، ونزيدو نروحو نجيبو الكريمة تاع المرجان ب noix de coco و l'arôme تاع القارص. جربوها تجي ولا اروع. Goût ما ذقتوهش من قبل، تحسوا باللي حاكم تاكلوا في حاجة ما راكمش عارفينها وشنو هي. هنايا من بعد نروحو نجيبو حبه تاع الجوز نحطوها هنايا، ونعاودو نجيبو هذيك الشوكولا بذوق القارص. هنا شوكولا بيضاء ذوبناها ودرنا لها مغرفه تاع زيت وقطرات من l'arôme تاع القارص. وهنايا تزيدو تكملوا هذيك la crème اللي بقات لكم، وتعاودوا تغطوها بالشوكولا الصفراء اللي هي بذوق القارص. وهنايا نزيدو نكملو نديرو الكنافه، la farce تاع الكنافه بالكريمه ال pistachio. هاي ليك. ونزيدو نغطوها بالشوكولا اللي بقات لنا تاع ال pistache. Bon هنايا راح نديموليو الحبات تاعنا. اول حاجة لازم تنقوا ال moule تاعكم كامل من هذيك الشوكولا الزايدة، لانه هي شوية تكسر لكم الحبة. من بعد ما نقوه كامل من هذاك الشوكولا، نجيبو cure-dent هكا ونسيو نواسو كامل الاطراف، ونهبطو شوية هذاك ال cure-dent باش تساعدنا الحبة كي نجو نخرجوها ما تتكسرناش. هاي ليك بسم الله، هاي ليك الحبة تاعنا، هاي ليك الله يبارك خرجت هايلة، وانا حبه ما تكسرت لي. تبعوا برك التفاصيل اللي مديتها لكم. راني خرجت معكم الحبات. Bon نروحو نلصقوها. انايا درت القاعدة، درت فيها شوية شوكولا ولصقت الحبة فيها، وكالي لصقتهم بالكريمه تاع ال pistachio اللي خدمناها كيف كيف، ثاني لصقت لي ما شاء الله. ماني درت معكم الحبة الثانية، هاي اللي كيفاش تجي. ونروحوا للتزيين. التزيين كاين بالسكر الالماس، sucre diamant. Bon لازم لكم مجهود باش تهبطوه لازم تكونوا في اتم الراحة، ما يهبطش تنثم ال liquide تاعو. هامليك هنايا، ومن بعد تزينوه ب les boules argentées. انا استعملت les boules argentées تاع فريال، la marque فريال. هاي ليك هنا les boules. بعد ما درنا les boules هادو نروحو نديروهم في les caissettes. وهامليك بعد ما زيناهم ودرناهم في طبق التزيين، شوفوا ما شاء الله الالوان، الوان الطبيعة. يعني طبسي كيما هذا يزين القعدة تاعكم في العيد، الله الله. وان شاء الله دوك نزيدو نديرو مع بعضنا كاطو واحد اخر، ونقول لكم مع السلامة.